بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. ازيكم عاملين ايه؟ انا النهارده عندي فيديو جديد. انا عندي الجاموسه بتاعت اختي البقره ولدت، فجبنا من عندها ازازه سرسوب اهي. شايفه السرسوب بيبقى اصفر كده، وهي اصلا في الاصل بقري. فانا جبت الازازه دي اهي، شايفين تخين ازاي ما شاء الله. اهي هنعمل احلى سرسوب. احنا عندنا في البلد لما الجاموسه ولا البقره تولد بنعمل السرسوب بتاعها ده، وندي الحبايب والجيران وكده، وبتبقى فرحه وكده. فانا خدت ازازه منها كخميره، وعندي ازازه بقر اهي كده، دي جايباها هضيفها على السرسوب اهي. هحط انا مولعه الفرن، هحط السرسوب بتاعي. دي خميره، ده ازازه بقري سرسوب، وازازه بقري لبن عادي. ودي عندي شويه من الجاموسه اهي، لبن جاموسي هحطهم برضو عليه عشان هيطعموه للسرسوب وهيدوله طعم كده جميل. ويا دوب هنحط له ملح، بيتعامل بالملح يا جماعه مش بالسكر اهي، بتبقى كده هو مالح وبيبقى طعمه حلو قوي قوي ومغذي، وفي فوائد كبيره خالص اللي هو اللبن السرسوب ده لما بنعمله. حتى لو الواحده كده يعني حامل ولا حاجه بتبقى ليه فوائد ليها حلوه قوي. فوائده حلوه اللي تاكله يعني وكده يعني. اهالينا كانوا نعمله على طول، وتبقى فرحه كده لما البقره او الجاموسه تولد، وندوا الحبايب وحبايب الحبايب اهو. ندوبه بعد كده هنحطه في الفرن ونشوفه بعد ما يطلع من الفرن. انا هعمله اهو. كل اللي فيه تحطي الملح وتحيقيه وتقلبي اهو، تقلبيه تقليبه كويسه خالص، وتشوفي الملح اللي انت ايه عايزاه. ما بيتعملش بسكر على فكرة، ده بيتعمل بالملح. انا بحب اخده برضو لما يكون كده عندهم اخد خميرة زي خميرة يعني. ده كده لو عايزة تعمليه على كذا صينية هتعملي على كذا صينية، بس انا هعملها ايه صينية واحدة. هتشوفي الملح بتاعه، هو عايز حبة ملح كمان اهو. هندوب الملح بتاعه اهي، هندوب الملح بتاعه مع التقليب اهو. وكده هنروح نحطها في الفرن، وان شاء الله لما تطلع من الفرن هنوريكم. شفتوا جمال الصينيه بتاعتنا بتاعت السرسوب اهي وهي جوه الفرن. احنا هنسيبها لحد ما تحمر ويحمر الوش بتاعها خالص، وتنزل كل الميه اللي فيها وتجمد وتبقى جميله جدا اهي. شكلها تحفه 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 اهي. هبقى كده ان شاء الله كده لما نخلص هنوريها لكم. شايفين صينيه السرسوب بتاعتنا لما طلعت من الفرن؟ شايفين شكلها وحلاوتها اهي. وطعمه بيبقى جميل جدا جدا ومفيد ومغذي وحلو خالص اهو. شايفين حلاوتها شكلها وجمالها اهي. الصينيه طالعه تتكلم عن نفسها، وريحتها جميله وطعمها ما اقولكوش على طعمها ولا على ريحتها. احنا هنقطعها بس تبرد، وهي اللي يحب ياكلها كده بياكلها بارده، بتبقى قطع وجميله جدا اهو. ده السرسوب بتاع البقره بتاعتنا لما ولدت في البلد اهو. لما تبرد هنقطعها. حبايبي تعالوا نشوفوا السرسوب بتاعنا اهو بعد ما برد. هنقطعه معانا اكنك بتقطعي خرط، هتقطعي خرط عندك
لو عايزة تعمليه زي الجبنة مش هتاكليه كده، هتحطيه وتملحيه وتحطيه وتعمليه جبنة، هيبقى عندك برضو زي الفل. احنا اهو بس بنقطعه قطعة اهي. طعمه يعني عامل زي، بصي لو عملتيه هيبقى جبنة ضاني حلوة خالص اهي. احنا هنقطعه كله كده، نقطعه قطع اهي، نقطع. طعمه جميل اهو، شايفة، ومزبد وزي اهو اهو، شايفين السرسوب بتاعنا اهو. هتقطعيه كده عايزه تعمليه جبنه، عايزه تعمليه تاكليه كده قطعه من السرسوب هتعمليها كده اهو. احنا السرسوب بتاعنا قطعناه، شايفين، هتعمليه جبنه سريعه، جبنه احلى من الجبنه الضاني. هتاكليها دلوقتي بساعتها لانها هتبقى مالحه وطعمها جميل اهي. عايزه تخزنيها زي الجبنه وتحطيها في الشرش هيبقى ماشي. يعني بنحطها احنا في الصعيد لما بتزيد كده بنحطها في الجبنه، تبقى جبنه قديمه، او ناكلها او تاكليها كده في ساعتها اهو. ده السرسوب ده طعمه جميل جدا زي الجبنه السريعه اهي، في ثواني كده ما شاء الله. شايفين اهو اهو يا جماعه. ده السرسوب بتاعنا اهو بعد ما استوى وعملناه اهو. شايفين الحلاوه بتاعته وطعمه ومزبد وطعمه جميل جدا جدا اهو. واذا عجبكم الفيديو اعملوا لنا لايك واعملوا لنا شير، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.